هذه هي الحالة اللي كيوصل ليها الدري فاش كيشد التليفون بكري. بزاف بزاف، عرفتي، بزاف على مرحلة الادمان، بزاف على البليه، بزاف على تخرجوا على ولادكم بحال هكا. شتي الفرق مع هاد الدراري اللي كيلعبوا؟ Oui, normalement هادشي اللي خاصو يكون في هاد l'âge هادي. Exactement، الدراري خصهم يخرجوا l'énergie ديالهم، ما يبقاوش غير مخشيين في التليفون. Oui، الصراحة هادشي ما كيحتاجش زعما ال matériel ولا زعما شي حاجة اللي بزاف، داكشي بسيط و basique. Exactement، اي واحد يقدر يلعب مع ولادو هكا. C'est vrai. شوف الفرق مع هاد الدري اللي كيبان فرحان بهاد اللعب، شوف كي حيوي. Normalement الدراري الصغار راه هكا خاصهم يكونوا. خصهم يكونوا كيلعبوا. ماشي حركيين باش مخشيين. كيخرجوا حتى داك l'énergie négative. ما يكونوش غير مخشيين في التليفون. Oui, exactement، هادو تمارين بساط في الدار، ممكن اي ام تديرهم وما تحتاج زعما شي matériel spécial. Non، وحاولوا ما تبقاوش تعطيهم التليفون غير باش تسكتوهم وصافي. حاولوا تجاوبهم على التساؤلات ديالهم، تلعبوا معاهم. C'est vrai، تخرجوهم مرة مره، مرة للبحر، مرة للجريده، مرة للغابه، باش يوليو يشبعوا غير بحال اللي كنشوفوا دابا في هاد la vidéo هادي. وما نساوش الرياضه، ما نساوش الرياضه. الا نسيتوها غيخرج لكم اكتئاب، هادي ما فيهاش. تكربنا تكتم، تكربنا تكتم، وتكربنا تكتم، تكربنا تكتم. The coach and the doctor.